طبعا تكونوا شفتوا هاد التصويره هذه اللي كينشروها ولاد النظام الجزائري، سبيطار الحماق اللي قدامنا. وشنو غنديرو حنايا؟ غندخلو نقلبوا على هاد الصورة هذه الاصل ديالها، وكما كتشوفوا هنايا غتلقاو اكثرية هما اللي ناشرينها في جميع المواقع، سواء كينشروها في تويتر، في يوتيوب. شنو نديرو حنا؟ نقلبوا على الاصل ديالها. وكما كتشوفوا هاد ال site هذا ديال هذا الرسام هذا اللي كان كيرسم des cartes postales وكيصيفطهم الصديق ديالو، وهنا غنلقاو الصورة الأصلية اللي قال لك ديال الجزائري، وغنعرفوا الأصل ديالها وشكون ديك الشخص هذا وعلاش داير ديك اللباس هذاك. هذه هي الصورة ديالنا كما كتقراو German postcard، يعني هذيك carte postale ديال هذا روس هذا كان كيصيفطها الصديق ديالو فلاديمير، وكما كتشوفوا مكتوبة تما Morocco the love of Cheikh. شنو غنديرو؟ غناخدو العنوان ديالها ونشوفوا ديك ال numéro ديال ديك ال carte postale واش هو صحيح ولا هذا الموقع مزيف. يعني غنقلبوا بديك العنوان ونقلبوا واش طلع لنا نفس الصورة، وكما كتشوفوا طلعت لنا نفس الصورة في جميع المواقع اللي كاينه par internet موجودة ديال هاد الالماني هذا، وكامله كانت في المغرب. كما كتقراو Morocco راه مكتوبة تما كبيرة، يعني باش تعرفوا شكون اللي سراق، واش حنا ولا سكان الحظيرة الكبرى، سكان هاد السبيطار الحماق الكبير اللي حدانا.